في هذا الفيديو سوف نتحدث عن نسل إخناتون، وسوف يتواجد أهم الأسماء في الأسرة الثامنة عشر مثل الملكة نفرتيتي والملك الصغير توت عنخ آمون. وفي هذا الفيديو سوف نشاهد أسماء كثيرة قد تم تغييرها بعد استلام الحكم. الملك إخناتون هو أمنحتب الرابع. قبل توليه الحكم كان ابنا للملك أمنحتب الثالث والملكة تي. استلم أمنحتب الرابع الحكم بعد وفاة أبيه أمنحتب الثالث، وبعد استلام الحكم لم يعجبه فكرة تعدد الآلهة المصرية القديمة، فقرر أن يقوم بتوحيد الآلهة المصرية القديمة في إله الجديد أتون، الذي رمز له وقتها بقرص الشمس. وقد قام بتغيير اسمه بعدها من أمنحتب الرابع إلى إخناتون، بمعنى الروح الحية للإله أتون، حتى يقوم الشعب بعبادة الإله أتون من خلاله. الآن سوف نقوم بعرض نسل إخناتون طبقا للدراسات وتحليل ال DNA التي أجراها العلماء على المومياوات. إخناتون هو ابن للملك أمنحتب الثالث والملكة تي، وكان له أخت أطلق عليها العلماء اسم السيدة الصغيرة بسبب وجود المومياء مع سنين من المومياوات في مقبرة الملك أمنحتب الثاني، بسبب تعرض مقابرهم للسرقة من قبل لصوص المقابر بدون أي رسومات أو كتابات تدل على هويتهم. تزوج إخناتون من الملكة نفرتيتي وأنجب منها بنت وأسماها عنخ إسن آتون، بمعنى أنها تعيش من خلال الإله آتون. وبعد فترة قصيرة تزوج من أخته السيدة الصغيرة وأنجب منها توت عنخ آتون، بمعنى الصورة الحية للإله آتون. حكم إخناتون مصر لمدة 17 عام، واشتهر وقتها بفرعون التوحيد وتخليه عن الآلهة. وبعد وفاته حدث تمرد من قبل الوزراء وكهنة آمون وعامة الشعب، واستعادت الممارسات التقليدية تدريجيا، وتم الاستغناء عن الإله أتون، وتم تدمير تماثيل الملك إخناتون ومحو الرسومات الخاصة به هو والإله أتون من على جدران المعابد، وتغيير أسماء أبناء الملك إخناتون من توت عنخ آتون إلى توت عنخ آمون، ومن عنخ إسن آتون إلى عنخ إسن آمون. استلم الملك الصغير توت عنخ آمون حكم مصر وعمره 9 سنوات بمساعدة وزيره الذي كان أبا للملكة نفرتيتي. وبعد تولي توت عنخ آمون الحكم بفترة تزوج من أخته عنخ إسن آمون، حفاظا على الدماء الملكية مثلما فعل الملك إخناتون بزواجه بأخته السيدة الصغيرة. أنجب توت عنخ آمون من عنخ إسن آمون بنتين، وقد توفيا على الفور بسبب زواج الإخوة من بعضهم، وبسبب ذلك لم يكن هناك أي وريث من نسل الملك الصغير توت عنخ آمون لاستلام الحكم بعد وفاته. من أهم أسباب تدمير الأسرة الثامنة عشر هو تخلي إخناتون عن الآلهة المصرية القديمة وزواج الإخوة من بعضهم، وأن الأطفال تولد بتشوهات في الجسم وأمراض كثيرة مثل توت عنخ آمون. وقد كان مصابا بالإحدودات بالعمود الفقري، وهو ميل للعمود الفقري وتشوه بإصبع القدم الكبير، وأدى هذا إلى ضمور في القدم اليسرى وجعله مجبرا على السير بعكاز في سن صغير.